انا راه كنتمنى يجي هذا اللقب اخويا. سدوا ديك 350 مليون، نمشيو نشدوا منا واحد 200 مليون نبنيوها بيار كما اتفقنا في الحوز ان شاء الله كامل، نبنيوها بيار ولا نعاودوا شي مسجد نصلحوه، شي مدرسه نصلحوها. هادشي انا ما نتكلفش حيت مسخسخ ما نقدش، ولكن الفلوس تمشي عند الرجل المناسب اللي غيدير هادشي والناس غيسهروا على هادشي. ونشدوا ديك شحال 150 غتشيط، نعطيو ولا الظروف منها 100 والدراري الاخرين 50 نفرقوا عليهم. انا ما باغي والو، انا باغي ما نتشدش، ما باغي والو، انا ما باغي حتى ريال من هذيك، حتى ريال ما باغي، باغي ما نتشدش انا، خليوني على حريتي، خليوها ليا صافي. 100 غياخذها لولا الظروف اللي ربحنا، وال50 غتفرق على زكريا، على نظن انا هذوك تبارك الله ما يبغيوش بحال الراقير تبارك الله ولا زكريا. المهم هذيك غير باروك وصافي باش يجيبوا كادوات لعائلتهم من الطاليان. وهذا الشيء اللي كنتمناو ان شاء الله، ولولا الظروف اللي ربحتي عندك 100 مليون من ديك 350 مليون. رفعت جلسه président هبيل كيدوي، انا ما باغي حتى ريال الحمد لله، ما عنديش وما خصنيش. يلا غادي نشد واحد 14000، راه قلت لبابا عطاه لي البارح، نمشي نكمل واحد اللحية، عطيتو 14 قبل ما نتشد، عطيتو 14 كان بقى يسالني 14، قلت لبابا قبيل عطيني 14، كان كيصلي قال السلام عليكم السلام عليكم، قلت له بغينا واحد 14، قال لي غدا الصباح نعطيها لك، غنمشي باش ناخذ البيكالا وانا خليوني نعيش ما نتشدش. 100 100 لا والله حتى ياخذ 100 بالرب والله اخويا لولا.